السلام عليكم متتبعي قناة المرأة الدريسية، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كيف ما كتشوفوا فاليوم ان شاء الله غنشارك معكم صفة بريستيج رائعة وناجحة 100%. تابعوا معايا المقادير وطريقة اذا على بركة الله. بالنسبة للمقادير كيف ما كتشوفوا فغنحتاجوا للدجاجة. بالنسبة لي انا فخدرت الدجاجة فيها تقريبا 2 كيلو. رقدتها في عطرية ليلة كاملة، يعني درت لها العطرية ديال البارح باش تشرب عطريتها مزيان وتكون يعني تدخل العطرية مزيان. عندي كيلو البصله مقطعه شرائح كيف ما كتشوفوا، وعندي بالنسبه للعطريه معلقه صغيره سكينجبير، معلقه البزار، راس معلقه البزار، خرقوم، راس الحانوت، معلقه القرفه والملح بطبيعه الحال. عندي كاس درت فيه الماء طايب، ودرت شعيرات ديال الزعفران شعره، ودرت عندي كاس خليط بين زيت الزيتون وزيت المائده. عندنا زبيده. وبالنسبه للتزيين فغنزين الصفه بالمشماش والبرقوق والزبيب. وبالنسبه للسنيده فغنحتاجوها في الصفه. كيف ما كتشوفوا فانا الصفه درت بالنسبه للصفه حسب الكميه، يعني حسب الاشخاص اللي عندكم. انا درت كيلو ونص، وانتم ديروا الكميه اللي غتقدر تكفيكم. كيف ما كتشوفوا فغندير البصيله في الكوكوط، وغندير العطريه، وندير الدجاج، وندير المهم يعني غندير كلشي تقريبا. غندير الماء، غندير الزعفران، زيت العود وزيت المائده والعطريه والبصيله، وهانتوما معايا. غندير الزيت وندير واحد الحزيمه ديال الربيع ما درتهاش مع المقادير، وغندير الكوكو طيب وخليكم معايا. هنا كيف ما كتشوفوا غنبدا في الصفه، غنحاول ندهنها كلها بالزيت، ما نخلي حتى بلاصه، نحاول ما نخلي حتى بلاصه، وغنديرها تفور وهانتوما معايا. هنا كيف ما كتشوفوا فغنزيد واحد نص كاس ديال الماء بلا ما نديروه يتشحر ونخليه يطيب. هنا كيف ما كتشوفوا فالصفه راهي فورات. بالنسبه كيف ما كتشوفوا كلها شوكات، فهذه هي الطريقه باش كنعرفوها. صافي هنا كيف ما كتشوفوا فكنعمروا عليها الماء بارد، وكنخليوها يعني كندوزو عليها الماء بارد كلها، وكنخليوها تسقطر مزيان. وهنا كيف ما كتشوفوا بعد ما تصفات الصفه من الماء فغنجيبها نديرها في قصريه وغنسرحها، وغنحاول نحلها مزيان. وهنا كيف ما كتشوفوا فالصفه هي شربات، يعني شربات ميتها. غنردوها دابا تفور الفوره الثانيه، وهانتوما معايا.
وهنا كيف ما كتشوفوا فالدجاج راه طاب، غنحيدو وغنخلي المريقه تعقد. المهم غنبقى نحرك فيها حتى تعقد وانتم معايا. وهنا كيف ما كتشوفوا فخديت هذوك الزبيب والمشماش والبرقوق، غسلتهم مزيان، درتهم في ميها يعني تسلقتهم واحد شويه. ودابا غنبدا نعسل فيهم. غندير شويه السكر سنيده في كل واحد منهم، وغنديروا شويه القرفه. بالنسبه غندير شويه في البرقوق وشويه في الزبيب. وهنا كيف ما كتشوفوا فانا درت السكر سنيده في المقيله، فغنكراميليزي المكسرات. انا غندير اللوز. بالنسبه لسنيده فانا درت تقريبا 6 المعالق ديال سنيده، 6 المعالق كبار. درت اللوز والقرقاع نديرهم على نار، وغنديرهم على النار ومع التحريك المستمر. بالنسبه للمكسرات فتقدروا ديروا اي نوع ديال المكسرات اللي عندكم. انا عندي اللوز والقرقاع فدرت اللوز والقرقاع. وهنا كيف ما كتشوفوا فها المكسرات بداو يعني السكر بدا كيتكراميليزا. غنبقى نحرك في المكسرات ديالي على هذا الشكل. غنرجعوهم على النار وغنحركهم مزيان يعني مع التحريك المستمر حتى يبانوا ليا تحمروا، وغنحيدهم وهانتوما معايا. هنا كيف ما كتشوفوا فبعد ما تكراميليزاو المكسرات فانا غنديرهم على واحد ورق ديال الزبده وغنسرحهم باش يبردوا. نحاولوا ما امكن نحطوهم على الورق وهما باقي سخانين، لان بصراحه ما كيتسرحوش يعني كيتسرحوا بصعوبه. وهنا كيف ما كتشوفوا المكسرات يعني قصاحوا. غنفرشتهم بحال هكا. صافي وغنطحنهم في مولينكس ونتلاقاو من بعد. وهنا كيف ما كتشوفوا فهذا هو القرقاع واللوز كراميليزي. طحنتهم في الطراد الكهربائي كيجيو على هذا الشكل، فما كيجيو واعرين بزاف. وهنا كيف ما كتشوفوا فالصفه ديالي ها هي وجدات. وغنبدا ندير الزبده. بالنسبه للتفويرات فانا درت 4 الفورات. ما بغيتش الصراحه نطول الفيديو بزاف، قلت غندير غير فوره واحده نوريكم الطريقه وصافي. يعني غتمشيو بنفس الطريقه، كل مره كتبان لينا الصفه الشوكات فغنحيدها وغنسقيها بالماء وغنعاود نرجعها. الفوره الاولانيه راه كيف ما شفتوا فانا خشيتها تحت الروبيني، يعني خليتها في الماء بزاف، يعني درت ليها الماء بزاف. الفورات الاخرين ما كنكثروش الماء بنفس الكميه اللي درنا في الفورات الاولى صافي. كنبقاو هكاك بنفس الطريقه حتى كنكملوا صافي. دابا كيف ما كتشوفوا فدرت الزبده ودرت السكر سنيده. غنوزعهم على صفه على هذا الشكل وغنبدا في التقديم وهانتوما معايا. وهنا الدجاج اللي نقيته يعني حيت منه العظام، فانا نزيد عليه شويه القرفه وشويه السكر سنيده وغنحرك على هذا الشكل صافي. وغنبدا نمونطي في السفه ديالي، يعني غنديرها في طبق التقديم وهانتوما معايا. التقديم فهو اختياري، كل واحد يقدر يقدمها على الشكل اللي بغا. بالنسبه لينا حنا فخدينا هاد لو ساكل ودرنا طبقه ديال الصفه صافي. حنا غندير نحاول نبدا نخوي في لاصوص وندير طبقه ديال الصفه
طبقه لاصوص. نحاول نعمر جميع البلايص، يعني ما تبقاش شي بلاصه ناشفه. وغنديرو طبقه ديال الدجاج. ونصاوبهم ثاني. غنديرو طبقه ديال الصفه. نحاولوا نديرو طبقه رقيقه، يعني ما تكونش غليظه، ما تكونش صفه كثيره. نحاول نصاوبها بهذا الشكل. كيف ما كتشوفوا فانا غنحاول ندير طبقه ديال المكسرات كراميليزي اللي شاركت معكم قبل. هما كيجيو غزالين دابا كيف ما كتشوفوا فوصلنا لنهايه الفيديو. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم يعجبكم، نتمنى انه يكون خفيف على قلوبكم. فانا حاولت ما امكن ما نخليهش طويل، حاولت نسرع ما امكن، وفي نفس الوقت بغيت زعما يكون واضح. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم يعجبكم. الى عجبكم ما تبخلوش عليا بلي لايك، وإلا كنتوا اول مره تزوروا القناه فمرحبا بكم. شاركوا معايا وما تنساوش الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.